اروحوا معايا صحاباتي حبيباتي نخبطوا فيها plat تاع plat بطاطا في الكوشة بالدجاج، كلشي خضر في خضر ودخلوه يطيب. حكمت plat درت فيه بطاطا اللي كنت ملحتها، حبه صغيرة تاع طوماطيس مع حبات moyennes تاع بصل مع نص حبه تاع فلفله، انا كانت عندي كبيرة درت غير نص. الدجاج ملحته ودرت له الحرور، ستفتهم في plat. وكنت جايبه هذه الكاسرونه فيها الماء حامي ودايره فيه واحد ماجيكو، مرقت كيما راكم تشوفوا، دخلته لل four اللي كان على درجه حرارة 180 درجه. هنا خرجته وريت لكم بلي البطاطا راهي طايبه قانون. شادرت زدت له شوية دهان في البطاطا فوق الدجاج، شوية من وزدت الفرماج. انا fromage râpé ما كاش عندي، درت fromage fondu berbère خرج لي سيليمه. ودرت même ال camembert فيه parce que حنا ناكلو كومونبير، انا ناكله ماشي درت من جهتي. اي نخلط غير ما تعندونيش. ايا معدنوس هذاك اليابس ودخلته لل four. وهنايا صحاباتي كون ما جيتش تاع نجري باش نصور لكم، كما راكم كدرتوا حتى اللقطة tellement بنين طاروا عليه من ال plat. وبصحتكم.